ما ديريش فيها الزبيب حينتاش كيتحرق. وهاد المعلومة كانت في راسي وما عرفتش علاش درتو. Et voilà، هانت اختي، ها كيكتنا، ها كيكتنا الجميله، هانت. زوينة زوينه. غناخدو التمر ديالنا اللي هي 15 تمره مع جوج ديال البيضات، نميكسيو هادشي مع بعضياتو. هذا الخليط ديالنا شوفوا كيفاش ولا بحال هكا. نزيدو عليه كاس ديال الحليب، نزيدو عليه نص الكثير ديال الكركاع ونخليوه للتزيين. ماره حمراء، تقدروا تزيدوا حبيبات ديال الشكلاط كحل. عندنا هنا الكاس الاول ديال الدقيق، الكاس الثاني، نخلط كلشي مع بعضياتو. هنا غنزيد نص كاس ديال الدقيق الشوفان، يعني غيوليو جوج كيسان ونص. القوام ديالها كيجينا ثقيل، ها نتوما شفتوا. ها القالب ديالنا يكون صغير، ها نتوما شوفوا. نغلفو بال papier cuisson ضروري. زبيب الكركاع ديالنا غندخلوها على 180 درجه لمدة 40 دقيقة ونقلبوا واش راها مزيان. ها هي اختي كيكتنا الجميلة، غير هي ما ديريش فيها الزبيب حينتاش كيتحرق. وهاد المعلومة كانت في راسي وما عرفتش علاش درتو. Et voilà، هانت اختي، ها كيكتنا.